السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم بخير، راكم معايا. انا صافا الحمد لله خواتاتي. اليوم بديتها لكم بهذا المنظر الشباب بزاف، بديتها لكم من البحر، من الراحه النفسيه. اليوم خواتاتي هودنا نهار جديد. خواتاتي هودنا البحر هنا حدانا وين رانا ساكنين. جبنا الذراري يلعبوا يبحروا شويه مع الجوره بزاف الحمان. كنا نبروفيتو نبحروا قبل ما نرجعوا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا، شوفوا الشمس قرب المغرب، قرب تغرب. شوفوا المنظر منا كيف راه شباب بزاف بزاف بزاف. هذه هي ولادي راهم يعوموا وانا راني قاعده نستمتع، نشوف في هذا الجو مع الهواء. راه شباب مع المغرب وكاع. ما نقولكمش حاله بزاف شابه. جايه للصباح والمقيل ما تقديش تجي خاطش بزاف الحمان. باش نجو البحر دائما انا نجو مع الربعه، من الربعه لهيه 5 لهيه تاع المغرب تاعهم. عادكش نجو بصح الصباح ولا المقيل ما نقدوش نجو. ما البحر تاعهم بزاف حامي عكس تاعنا، حامي بزاف بزاف. وهذه راكم قاعدين معايا ان شاء الله نكملوا لا فيديو تاعنا. ترحبوا قعدوا معايا.